صباح الخير، رجعت لكم في ساعة المرة هذية فيديو جديد متنوع في برشا حاجات، الكل طاقة والكل أفكار ونصائح وأجواء ضيافة. باش نبارتاجي معاكم ضيافتي التونسية. استدعيت صحابي على شقا الفطر وتلمينا في الغربة، وكيف كيف بدلت برشا حاجات في كوجينتي. خليكم معايا وتابعوا الفيديو للآخر، ما تنساوش تعملوا s'abonner، تحطوا لي j'aime وتشجعوني. كما نعرفوا اخر رمضان الكوجينه تدخل بعضها شوية، وانا خاصة عندي الطاولة اللي في وسط الكوجينه هي بيدها ال plan de travail، كانت ياسر encombrée فيها برشا حاجات. du coup حبيت نبدل وحبيت نفضيها بالكدا باش يبقى لي espace وين نجم نحل عجينه والا نعمل اي préparation. ديما نحاول اني نربح المساحة على خاطر الكوجينه صغيرة وما فيهاش plusieurs rangements، donc باقل التكاليف نحاول نرتب كوجينتي ونربح المساحة. قبل رمضان بدلت شوية بلاصة les mugs متاعي هذوما، قداش تعرفوني مغرومه ب les mugs وكل مرة نشري واحد جديد. du coup عاودت نظمت مرة اخرى، خليت ال rangement هذاك حطيت فيه الكل، والكيسان متاع التاي متاع القهوة، les mugs متاع كل يوم، وتعديت نظمت الفارينه والسميد والشربه الحلالم الشوفين، كل شيء حطيته غادي. حتى نسمع في دينا حايك، ما نعرفش كنتو مغرومين بها اما انا تعجبني على الاخر، وحتى توا كي غابت بقيت ديما نسمع فيها وتعجبني. عندي شوية فاكهة مازالت في الباكوات، كيف كيف فرغتها وحطيتها في الحكك متاعها. انا ما نحبش جملة ال packaging معناها هذوما، ديما نطيش ما نخليش، ديما نحب كل حاجة في حكاية منظمة، امورها واضحة مقلية، وقت اللي نستحقها direct نجبد نستعملها، ما نبقاش وقتها معناها نفركس عليها وكل. les éléments اللي حطيت فيهم السميد والفرينه والفاكهه عاليين شوية، هذاك علاش donc بعدتهم، خاطر مانيش vraiment كل يوم كل يوم باش نستعملهم، ونخلي les éléments اللي يبداو plus ou moins فرطوا انا وياهم، خلي فيهم الحاجات اللي نستعملهم كل يوم. هكايا ربحت المساحة ونظمت بالكدا. عندي les articles نتاع ال pique-nique اللي لهنا، les gobelets jetables وكل شيء، حاولت اني ننظمهم ياسر. القجار هذايا كان داخل بعضه، وهما كما تعرفوا معناها ال pique-nique مرة في الفيل الواحد باش يعملها، خاصة في الصيف وإلا في الربيع، donc مرة واحدة باش نطلع على الكرسي ما يقلقنيش، وهكاك ربحت برشا espace الفوق. عندي les papiers essuie-tout هذايا كان مطيش كيما جاي، نحيته من ال sachets، زاد les sachets ذوك مفد منهم، ديما نحب نحيهم ونحب كل شيء يبدا à la portée، نظم فرد مرة ومن بعد يبدا لي كل شيء سهل. وتوا باش نبدا بال plan de travail اللي في جرته هو انا حبيت نبدل كل شيء. حاولت اني نحي les rangements دوكم كنت حاطه فيهم الفاكهة وكل، فرغت الكل ونظفت بالكدا بالفابيولوزا هذه ناخذ فيه من اكسيون، ريحته بنينه على الاخر، ريحته cerise قوش عليها حلوة، حسيت وتبقى برشا في الدار. عملت مسحة باهية للحكايات متاع السكر والقهوة، وحطيت l'étagère هذاك خاطر ياسر يهز لي برشا حاجات و en même temps مزيان. ال mug هذايا شريتو جديد من la nouvelle collection متاع Primark Home، collection printemps 2024. كملت نظمت les mugs هذوما اللي انا نستعملهم كل يوم، او حطيتهم في l'étagère باش يبداو على عينيا، و en même temps ما نعبيش البلاكار برشا. حبيت نعمل زاد décoration، عندي ال planche وال plateau الصغير هذاك en bois d'acacia، يعجبني على الاخر، مزيان برشا و résistant على الاخر للماء اكثر برشا من البامبو. حطيت دبابز نتاع زيت زيتونه وزيت نباتي، وحطيت ال moulin à poivre هذيك زاد كيف كيف en bois d'acacia، وبجنبهم ال essuie-tout. voilà، قلل ودلل، هكايا عملت une présentation مزيانه على ال plan de travail وربحت برشا espace باش نجم نخدم على راحتي في الكوجينه. عديت ل l'armoire باش ننظمها وباش نعطيكم astuce. كي يبدا الحيط ولا l'arrière-plan مش مزيان، ديما حاولوا انكم تغطيوه ب les planches والا ببلاتو هكاكا، معناها تحاولوا انكم تحسنوا شوية المنظر، خاصة كي تبدا cuisine قديمة شوية. بالطبيعة حطيت citronnier متاعي وكملت نظمتها وزينتها. وتوا حبيت نبارتاجي معاكم quelques recettes وضيافتي التونسية. فرحت بضيافي. أول حاجة بديت بالسليطة، عملت سلطة مشوية، نحبها برشا سلطة مشوية و presque نعملها على طول العام، تفكرني في ريحة الصيف وريحة تونس. نحط ديما صحن فيه sachet alimentaire. نشوي ونحط في وسطها باش من بعد يسهل عليا تقشيرها. توا باش نبارتاجي معاكم recette ال pâte نتاع البريك الدنوني وال farce. نخليكم تعملوا ال farce اللي تحبوا عليها انتوما. كما شفتوا حطيت السميد، الفارينة، الملح، الزبدة، زيت الزيتون، كتبت لكم المقادير الكل على جنب. وباش نبدا نبثبث، معناها ندخل كل شيء هكايا في بعضه. بثبثتها بالكدا حتى لين الزيت والزبدة دخلوا بالكدا في الشويح في الفارينة والسميد. ومن بعد بقيت نزيد بشوية بشوية في الماء الدافي. العجينة متاع البريك الدنوني ما تحبش برشا العجنين، اما quand même لازمها تتلم لين ترطب وتولي كيما هكايا. حطيتها في sachet alimentaire وباش نخبيها مدة ساعة في الفريجيدير. من بعد ساعة جبدتها اتاليتها بالكدا، ما جودتهاش برشا و en même temps ما خليتهاش خشينة كيما تراو هكايا في الفيديو. استعملت الكيس باش عملت الفورمة هذيك، عبيتهم كيما هكايا وسكرت عليهم وبعد قليتهم، وتو نوريكم ال résultat. توا زاده باش نبارتاجي معاكم recette الكفتة التونسية على طريقتي. قصيت كعبه بصل، شوية معدنوس، ومن بعد رفست عليهم البطاطا تبدا سخونة هكاك يذبلوا بالكدا، سمطتها هي وطرف الدجاج. من بعد فتفت خذيت un blanc d'escalope، ومن بعد باش نزيد عليهم الفاحات الكل ونحطوا عليهم زوز مغارف كبار chapelure. انا لهني استعملت chapelure fait maison، فاوح وريحته بنينه على الاخر، déjà سبق وبارتاجيته معاكم. حطيت شوية نعناع يفوح على الاخر، النعناع الشايح. ومن بعد حاولت اني نخلط بالكدا بالكدا باش يتلم كل شيء مع بعضه. اخر حاجة زدت كعب عظم ولميت كل شيء هكايا باش يبدا الخليط متجانس. توا باش نبدا نحضر في كعبات الكفتة، نستحقوا شوية فرينه وصحيفه فيها ماء باش الخليط ما يلصقناش في دينا. نلمو هكايا كعبه الكفتة، نحاولوا نعملوها حجم متوسط ونتحفنوها بالكدا. من بعد نحطوها في الفرينة شوية، انا باش نحطها شوية على خاطرني باش نخدمها كلها في ال air fryer. انتوما اذا كان باش تقليوها في الزيت لازم بالكدا تحطوا لها الفرينة باش تتلم وما تتفرتش في وسط الزيت. حضرت الكعبات الكل كما قاعدين تشوفوا ومشيت حطيتهم في ال air fryer وطشيت عليهم شوية زيت، juste شوية pour un effet croquant. قشرت سلاتي وتوا رحيتها في ال hachoir متاعي متاع الروبو هذايا متاع Kenwood، déjà سبق ووريته لكم، ياسر طيارة على الاخر و pratique. وهكايا زينتها سليطه بنينه فاوحه زمنية تونسية. عملت زاد خبزه محشيه بنينه على الاخر بنفس الحشو متاع البريك الدنوني، juste زدت عليها thon وجبن. وهكايا كانت الطاولة متاعي. عملت déjà ال présentation بالكدا. نحب انا هكايا ديما نقد كل شيء بالكدا ويبدا présentable على خاطر بالحق العين تاكل قبل الفم. خليكم تستمتعوا بال décoration وتاخذوا فكرة. ما تنسوش تعطيوني رايكم في les commentaires. المنيو كان شوربة الشعير، عملت سليطة خضراء، سلطة مشوية، كفتة ومعاها الصوص متاعها، بريك الدنوني وخبزة محشية. ويا ربي ليك الحمد. رمضان تعدى في ساعة رمشة عين ما حسيناش بيه. إن شاء الله يا ربي يغفر لنا ويرحمنا ويتقبل منا صالح الأعمال. بعد ما حضرت كل شيء بخرت دويرتي بالكدا بالعود نسايم اللي ريحته بنينة على الآخر وتبقى على طويل. واخر حاجة مشيت لبست حوايجي، لبست جوجينج هديه محليها في ال marron، حطيت les accessoires نتاعي. ديما انا كي نستقبل الضيف في داري نلبس زاده بالكدا ونبدا présentable و bien tirée. وتوا باش نختم معكم الفيديو بجولة صغيرة عملتها في حوايج العيد. كهو الايام تجري على الاخر بالحق ما فقت بحتى شيء. انا مشيت خديت حوايج بنوتي. الحق فما un large choix في la nouvelle collection، مزيانة على الآخر، وحسيت خير حتى من عمناول. عمناول ما لقيتش برشا choix، mais finalement لقيت حاجة مزيانة على الآخر. Bien sûr ما يصيرش نمشي نعمل shopping وما نتعداش لل partie متاع الدار. بصراحة شيء يعمل الكيف، خاصة la collection printemps ديما تبدا مزيانة برشا. وهكا يكونوا في الفيديو، نتقابلوا بإذن الله مرة أخرى. بسلامة.